شنو يخبي؟ ال tarot. اخزر الكارتة كيفاش الاسد حال فمه ياسر، وكل انسان يقول صاحبي، يقول صديقي، يقول ما كيفه حد. لا يا سيدك، رد بالك يا سيد، مهما تكون انت سيد لكن تجيك نهار تحصل. كون ذيب ولا تاكلك اذياب. السيد يعطي الثقة الناس ما تسحقهاش، ونهار تطيح هو ما يلقى حتى حد. سيد خذ حذرك من بعض الناس مندسمين قاعدين يلوجولك على اي طريقه باش يطيحوك، باش يدينوك، باش يورطوك، لكن انت مشكلتك ماشي بنيتك، وكل واحد تقرب له وتقول هذه ناس طيبه، ناس صحاب، واكثر الاسعاد تجيك كم الناس اللي تعرفهم انت. الفترة هذه ديما حاول تجنب منهم، من اصحاب السوء، وان شاء الله يكون ايامتك طيبه. زعما البلوره ايش تخبي؟ شوفوا البلوره، البلوره مع برج الاسد. الاسد طيب برشا، نرفوزي، لكن شوف فيها البلوره امواج امواج، ساعات يقدم وساعات يوخر، مر بالحلو مر بالمر، عنده برشا تعب ارهاق، عنده مشاكل مادية، مشاكل عاطفية يمر بها صاحب السيد، وعلى قريب باش تخرج منهم كل شيء. مش يجيك نهار وتكشف صاحبك اللي قاعد يطعن في ظهرك يا صاحب السيد. النهارين على قريب مش تكشف صاحبك او صاحبتك اللي هي قاعدة في الفترة هذه تلوج لك على حاجة، ومش تكشف ومش تجيك كصدمه، لكن حاول الصدمة هذه تجيك خفيفة ما تضركش، حبك قوي ما تخاف حتى من شيء. وان شاء الله الايامات القادمة باش يبين لك كل الحقائق، امور المادية وامور الحب. ياسر غاطس الحب، واكثر مشاكل تجيك هي من الحب.